الرحمن الرحيم. ليكو ليكو ليكو، أكلة كتير طيبة. بدكم باذنجانات بهذا الحجم، أهم شيء يكونوا كبار وطوال. نعملها هيك، بنشيل هذا الراس بنحطه على جنب. هيدي الأكلة كتير حتحبوها. هلا بالسكينة، بسم الله الرحمن الرحيم. خليه يشوفوا بس كيف الرفع بدي يطلع معه بهذا الشكل. هيك لازم يطلع معكم. هلا رح قصهم كلهم بهيدي السماكة، ما يكونوا سماكة كتار. بتجيبوا ورقة زبدة وبتحطوها على الصينية. هاي عندي حبات الباذنجان يلي قطعتهم، بفردهم بالصينية بهذا الشكل. هيك مش الحال. خليني نفوت بعد أكتر من هيك حتى ما ياخدوا معي وجبتين. هيك بنكون خلصنا. هلا حفوتهم على الفرن بحيث انه بس يصيروا معي طرايا لحتى اقدر اشتغل فيهم، ما بدي اياهم يستووا على الاخير. خليتهم بالفرن 5 دقايق ورجعت طلعتهم. هلا حادهنهم شوي من الزيت النباتي، ما تكتروا، شوي صغيرة. برجع بقلبهم على الميل الثاني كمان عشان ادهنهم زيت. هلا حبلش بفرم البصل. عندي بصلة هون صغيرة، نتخلص من القشر تبعها. بسم الله. وبنرجع ناخدها بهذا الشكل وفرموها ناعم قد ما فيكم، نعموها للبصلة. هلا بنحطها على جنب. رح افرم عندي هون بصلة كاملة. هذا البصل شو بتسموه انتو؟ لك كيف جاي؟ احنا بنقول له بصل هندي هذا، انتو شو بتسموه ببلدكم؟ هلا رح افرم البصلة ناعمة. وهيدي البصلات عندي هون فرمناهم ناعمين. وبيرجع عندي هون 300 جرام من اللحمة الموزات الناعمة. هون بروح عند اللحام بختار لحمة موزات وبحطهم معهم. 300 جرام حطيت. بيرجع عندي هون البقدونس، هاي البقدونس هلا كمان فارمها ناعم. كتروا بقدونس، كل ما كترتوا بقدونس معها كل ما كانت اطيب. رح ارجع ضيف معها كمان بقدونس يعني. وهلا حضيف معها هون شيء اسمه 7 بهارات. هيدا هو 7 بهارات مثل ما نكون شايفين. هلا حضيف وحده كبيرة معها او معلقتين كبار، ضيفوا معلقتين كبار كتير بترحلها. وبرجع عندي هون الملح، حضيف معهم ملعقة ملح كمان او حسب الرغبة، انتو شو بتحبوها مالحة او هيك، حطوا لها ملعقة واحدة بتكفي. هلا بدي اخلطهم كتير منيح. وين الكف؟ هاي الكف، بسم الله. هلا بنحركهم كتير منيح. هلا بدي زيد معهم شغلة، صح تذكرت، اللي هي معجون البندورة. هضيف معهم تقريبا نص ملعقة او ملعقة كاملة، ضيفوا انتو. وهلا رح احركهم. وهيدي تتبيلة اللحمة صارت جاهزة، خلطتها عندي هون وهلا رح خليها على جنب وحنشوف الباذنجانات شو صار فيهم. تعالوا معي. هاي الباذنجانات عندي طلعوا من الفرن، هلا بدنا نحشيهم مع بعض. تحطوها بقلب صحن، وبيرجع عندي هيدي الحشوة يلي عملناها مع بعض. حط هون قد ما بدكم فيكم تحطوا الحشوة يلي موجودة. شوفوا هلا حنبلش نحشيها بهذا الشكل، جدا جدا سهلة وما حتاخد معكم وقت ابدا. هاي الحشوة صارت عندي هون. رح ارجع هلا لفها بهيدي السهولة، ليكوا كيف. بسم الله. هيك فيكم تحطوها بهذا الشكل. فيكم كمان لتلقط معكم اكثر واكثر، ليكوا كيف ترجعوا بتلفوها هيك، وبنرجع بهاي الكردونة بنحطها هيك بنثبتها هيك، بتثبت معكم اكثر اذا بتحبوا. فيكم بدونها ترصوها راس هلا بقلب الصينية هيك، بتطلع معكم بهذا الشكل. هلا هون عندي بدي صفهم بالصينية. شوفوا هي عندي صينية وهي الباذنجانات. هلا بتصفون بهذا الشكل، وخلوا بيناتهم كل حبة وحبة حطوا زيح من البندورة، يعني بتحطوا حبة كاملة. تعال قربي شوي خلي يشوفوا. بسم الله. شوفوا شايفين هون؟ هلا بين كل حبة وحبة عم حط معها زيح من البندورة. بسم الله. هيدي الصينية هون خلصنا منها. هلا بدنا نعمل الصوص مع بعض. الصوص كتير خطير وكتير طيب، تعالوا معي لنعمله. هلا بنحط 5 معالق كبار من زيت الزيتون. زابط شكلي. هلا هون عندي زيت الزيتون بلش يحمى على النار. هلا حضيف معه 3 معالق من رب البندورة او معجون الطماطم. هذا حضيف معه 3 معالق كبار. هلا بدي اخلي هون هذا المعجون البندورة يتحمص عندي او يتقلى عندي هون على النار مع زيت الزيتون. خليني هلا بلش قلبه هيك. تعالوا شوف، يعني الريحة، ريحة زيت الزيتون مع معجون البندورة، يعني ريحة. خليكم معي ما تروحوا، هلا بعد في شغلات بدها تصير بالفيديو. شوف. هلا عندي هون 3 حصوص من الثوم هرستهم، وهلا رح احطهم مع البندورة وزيت الزيتون. هلا بدي اخليهم يتقلوا كمان. يا عين الريحة. هلا عندي هون كباية من المي حضيفها فوقهم، بسم الله. رح احركهم كثير منيح، وبيرجع عندي هون رشة صغيرة من الملح، بيرجع عندي كمان رشة صغيرة من الفلفل الأسود. هلا بنرشهم هون وبنرجع بنحركهم، ننطر المي لحتى تغلي وتتقل معي شوي صغيرة. الصوص اللي عملناه مع بعض، بسم الله. هلا بدي احطها بالفرن على درجة حرارة 180 لمدة 25 دقيقة. من بعد ما طلعت عندي من الفرن هلا حزيد عليها رشة من الجبنة. هذه الأكلة كل ما كترتوا لها جبنة كل ما كانت أطيب. هلا مثل ما هي بنرجع بندخلها على الفرن لحتى تذوب عندي الجبنة وتاخذ لون. يلا شوفوا لي هذا المنظر. هلا هلا انتهينا من الطبخة. بسم الله الرحمن الرحيم. ليكو ليكو ليكو. هي بتحطوا حدا رز، او اذا بدكم بتحطوا حدا خضرة. بسم الله. خليني اخذ من هون هيك. صفي شوي، نرجع بنحط هون. بسم الله. تعالوا نشوف هلا الطعمة. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف شوفوا عندي المنظر، بس بعدها سخنة هلا رح دوق، بس ان شاء الله ما نحترق. هيدي مع الحشوة مع الباذنجان ومع كل شيء. بسم الله. جربوها، أكلة كتير طيبة. اذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تشاركوه لرفقاتكم، بحبكم كثير، شفتكم وصفات بعد اكتبوا لي.